السلام عليكم ومرحبا بكم في نوتر شان تيت زويت ايمي كويزين. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم دي بريوش اولا كي كنسميوهم قريشتات. كيجيو هشاش رطيط بيض ولذاذ بزاف. غنخليكم دابا ان شاء الله مع المقادير. غنحتاجو لهاد الوصفه 500 غرام ديال الدقيق الابيض، كاس ونص ديال الحليب دافي الكيسان تاع العنبه غنستعملو، نص كاس ديال سنيده، نص كاس ديال الزيت عاديه، واحد الخميره د الحلوه، شويه الملح، معلقه كبيره ديال النافع، قشور ديال الليمونه محكوكه، معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، بيضه، معلقه كبيره ديال الجنجلان، صفر البيض، ومعلقه كبيره ديال القهوه سريعه الذوبان. واحد الاناء غادي نخويو الحليب يكون دافي، غادي نزيدو عليه سنيده، الزيت العاديه، قشور ديال الليمونه، النافع، خميره ديال الخبز، وغادي نحركو شويه. نحركو مزيان باش ينسجموا المواد بعضياتهم. من بعد غنزيدو الخميره الحلوه والبيضه، ونخلطو مزيان باش ينسجموا المواد بعضياتهم كيف كتشوفوا هنايا. من بعد غنزيدو الدقيق راه زدت فيه الملحه، يعني ضيفوا الملحه مع الدقيق وبداو خلطوا. حنا كنزيدو في الدقيق بشويه بشويه وحنايا كنخلطوا، ومن بعد بطبيعه الحال غادي نستعملو يدينا باش نجمعوا العجينه. العجينه خاص تكون رطبه ماشي قاصحه. غادي نجمعها دابا على شكل كره كبيره، نغطيوها ونخليوها تخمر لمده ساعه في واحد البلاصه اللي تكون دافيه. ها هي العجينه ديالنا خمرات، غادي نحاولوا نديغازيوها، يعني غادي نخرجوا الهواء اللي كاين فيها كيف كتشوفوا بهذه الطريقه. كيف كتشوفوا غادي ندهن العجينه بشويه ديال الزيت باش ما تبقاش تلصق ليا في يدي. غناخذ واحد الطاوه غندير فيها بابي كويسون، غادي ندهنها بشويه ديال الزيت، وغادي نبدا نفورمي دوك الكويرات صغيورين على حسب كل واحد والعبار اللي باغي. نفورمي هاد الكويرات ونديرهم في اللاطه كيف كتشوفوا، ومن بعد غنغطيهم ونخليهم يخمروا لمده 15 دقيقه. وغنبقى غادي على هاد الطريقه حتى نكمل العجينه كلها كيف كتشوفوا هنايا. غنغطيهم كيف قلنا ونخليهم يخمروا مده 15 دقيقه. كيف كتلاحظوا كنحاول نورك عليهم باش ما يبقاوش منفوخين بزاف، حيت كيجيو هكا حسن كيجيو بلا. فواحد الاناء صغير غادي نخلطوا القهوه سريعه الذوبان، غنزيدوا عليها واحد معلقه كبيره ديال الحليب ولا 2 معالق وصفر البيض. علاش زدت الحليب مع قهوه سريعه الذوبان وصفر البيض؟ حيت كيهرس شويه الجهد ديال ريحه السفوريه ديال البيض ما كتبقاش.
دابا ها هما القريشلات خمروا، غادي نبداو ندهنوهم داك الخليط اللي وجدنا، ندهنوهم مزيان، ومن بعد غادي ندردرو على شي وحدين جنجلان. الجنجلان كيكون محمر بطبيعة الحال منقيه ومحمر، مغسول ومنقي ومحمر. وحدين اخرين غادي ندردر عليهم سكر سنيده، حيت وليداتي كيبغيو السكر سنيده فوق من لي بغيوش ولا القريشلات. والوليدات كيفضلوا ان يكون شي ديال السكر من الفوق على انه يكون الجنجلان، يعني هما دي بغيوش يا ميم طون قريشلات. يعني نتوما عندكم لو شوا، يا اما دردروهم كلهم بسكر سنيده الا بغاو وليداتكم، ولا دردروهم بجنجلان. غادي نديرو الفرن يسخن على درجة حرارة 180 ونخليهم يطيبوا من التحت هو الاول لمدة تقريبا 20 دقيقة، وعاد نشعلو لهم شويه الفوق باش يتحمر. كيف كتشوفوا هنايا النظير زوين. هما القريشلات واجدين محمرين وهشاش، وكيف كتشوفوا رطيطين بزاف. هادو اللي دردت عليهم جنجلان كيف كتشوفوا من التحت ما محرقينش، والاخرين دردر عليهم سكر سنيده، يعني واحد الرائحه رائعه. هاد القريشلات ولا لي بريوش يمكن تقدموهم مع لا كونفيتور كيف كتشوفوا هنا، ولا مع العسل. انا حليت لكم وحده كيف كتشوفوا طايبه مزيان وهشيشه، دايره بحال لي بريوش تماما. او لا وليداتكم الا بغاو الشوكولا كدهنوا لهم بالشوكولا، يعني كل واحد والذوق ديالو. كنتمنى تكون هاد الوصفه نالت اعجابكم، وكنتمنى انكم توجدوها ليكم ولوليداتكم، لانها صراحه غادي تعجبكم. هي قريشلات ولكن تقريبا بحال المذاق ديال البغيوش، يعني مذاق رائع. كنقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده، وما تنساوش تابوناو باش يوصلكم الجديد، وما تبخلوش علينا بلي لايك ديالكم ولي جيم و سورتو لي كومونتير. وكنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم في لي كومونتير، وكنقول لي زابوني جداد مرحبا بهم، والقدام تا هما مرحبا بهم. مرحبا بكم عندنا في قناتنا تيزويت بميهي كويزين.